जो अहबाब कुर्सियों पर पीछे तशरीफ फरमा है, उनसे दरखास्त है कि बराए करम आगे की जो सीटें खाली है उन पर आ जाए। عليك الله ما شاء الله. يرثني ويرث من آل يعقوب.
أحسنت ما شاء الله. صلوا عليه، صلوا صلوات الله وسلامه عليه. ما شاء الله. الله يفتح عليك، زادكم الله. الله يزيد ما شاء الله. لا إله إلا الله. يا زكريا إنا نبشرك بغلام. سبحانك يا رب. الله الله. يا زكريا إنا نبشرك وحدوا لا إله إلا الله. أحسنت ما شاء الله. بارك الله. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد ولدتك من قبل ولم تك شيئا. ما شاء الله.
الله الله رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا سبحانك يا رب سبحان الله سبحان الله وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا وسلام عليه يوم ولد ويوم صدق الله العظيم.